Bonjour à tous et à toutes, j'espère que vous allez très bien. Alors, nous allons commencer une série de vidéos explicatives des séries chronologiques. Et dans cette vidéo, on va commencer par les tests de stationnarité ou bien le racine unitaire. Donc, pour élaborer une étude d'une série chronologique, on a le plan à suivre. يعني تيكون عندنا واحد لو بلان اللي مقسم على جوج ديال لي بارتي. لا بارتي الاولى تتكون ديال لاناليز ستاتيستيك، وفي البارتي الاولى كنلقاو لي بريزونطاسيون غرافيك، يعني كنشوفوا لا سيري ولا لي سيري اللي عندنا تنشوفوهم غرافيكمون، واش كاين واحد ليفولوسيون ولا ما كاينش، يعني كنديروا لا ديسكريبسيون ديالهم غرافيكمون. ومن بعد كندوزو للكوريلوغرام، وهنايا الكوريلوغرام راه كيعطينا واحد ليدي سور لا ستاسيوناريتي ولا لا نون ستاسيوناريتي ديال لي سيري ديالنا. مي توجور il faut confirmer par des tests de stationnarité، يعني واخا لقينا بلي راه ستاسيونير ولا ني با ستاسيونير في الكوريلوغرام، راه توجور il faut confirmer par les tests de stationnarité. من بعد كتجي البارتي الثانيه اللي ديال ليتود دي كاركتيرستيك ستوكاستيك، اللي من خلالها كنحددوا شنو هو لو بروسيسوس جينيراتور ديال لي دوني ديالنا، سيتادير واش il s'agit d'un modèle TS ولا DS، او كاو لقينا الدي اس واش افيك ديريف ولا سون ديريف، حيت من هذا البروسيسوس ديال تي اس و دي اس يمكن لينا نعرفوا واش غادي نخدموا باريما ولا ارما. ومن بعد كندوزو نديرو ليتيود دو لا ستاسيوناريتي، يعني باش نشوفوا واش لا سيري ديالنا ستاسيونير ولا ني با ستاسيونير. وهنايا اوكا لقيناها ستاسيونير، يعني راه يمكن لينا نديرو دي بريفيزيون ديريكت على لا سيري ديالنا، ولكن اوكا لقيناها ني با ستاسيونير هنا تيخصنا نرجعوها ستاسيونير عاد نديرو عليها دي بريفيزيون، حيت اوكا درنا دي بريفيزيون على واحد لا سيري اللي هي ني با ستاسيونير، يعني دوك لو بريفيزيون ديالنا ما غاديش يكونوا فيابل، يعني غادي يكونوا بعاد على الواقع. دونك من مورا ما نديرو لي بريزونطاسيون غرافيك كنمشيو نديرو الكوريلوغرام كما قلنا. وشنو هما لي تيست ديال لي تيست ديبوتيز ديال الكوريلوغرام. في اش 0 كنلقاو باللي راه لا سيري ديالنا ستاسيونير، وبالنسبه ل H1 كنلقاو لا سيري ني با ستاسيونير. وبالنسبه للكوريلوغرام هنا عندنا جوج ديال لي كا، سواء غادي نطيحو في لو كا ديال لا probabilité est inférieure à 5%، alors هنايا on rejette H0 et on accepte H1، alors notre série n'est pas stationnaire. سواء غادي نلقاو la probabilité راه supérieure à 5%، يعني هنايا on accepte H0 et on rejette H1، alors notre série est stationnaire. من مورا ما نديرو لي غراف ونديرو الكوريلوغرام كنمشيو نحددو البروسيسوس جينيراتور ديال لي دوني ديالنا، يعني كاينين عندنا جوج، سواء غادي نلقاو التي اس سواء غادي نلقاو الدي اس. والدي اس عاوتاني فيه هو 3 ديال الانواع. المهم غادي نبداو بالتي اس. فاش كنلقاو باللي راه لا توندونس اي سينيفيكاتيف وكنلقاو باللي راه عندنا لابسونس دو راسين يونيتير، هنا راه الموديل تي اس. يعني الموديل تي اس الحالة الوحيدة فاش تيكون عندنا الموديل تي اس هو فاش تلقاو لا توندونس سينيفيكاتيف و او ميم طون كنلقاو لابسونس دو راسين يونيتير. هنا راه ولينا في الموديل ديال تي اس. اما فاش كنلقاو لا توندونس سينيفيكاتيف اي او ميم طون البريزونس دو راسين يونيتير، يعني هنا راه يلصاجي دان موديل دي اس. فاش تكون عندنا لا كونستانت سينيفيكاتيف والغاسين يونيتير، يعني اللي يهمنا هنا هو انه لا كونستانت سينيفيكاتيف يعني ما كايناش لا توندونس. يعني فاش ما تكونش عندنا لا توندونس وتتكون عندنا لا كونستانت، هنا تنقولوا بلي راه دي اس بروسيسوس ولا موديل دي اس. والحاله الثالثه هو فاش ما تكونش عندنا لا توندونس ولا لا كونستانت تكون والغاسين يونيتير. يعني شنو هو الفرق ما بين هذا وهذا؟ الفرق ديال هذا هو انه عندنا لا كونستانت سينيفيكاتيف وهنا ما عندناش لا كونستانت سينيفيكاتيف. داكشي علاش تنقولوا باللي على هذا الموديل باللي راه دي اس افيك دي ريف، علاش؟ حيت عندنا الكونستانت سينيفيكاتيف، بينما هذا دي اس ما كايناش لا كونستانت سينيفيكاتيف يعني سون دي ريف. يعني فاش تكون عندنا الكونستانت سينيفيكاتيف يعني افيك دي ريف، فاش تكون عندنا لا كونستانت ني با سينيفيكاتيف يعني راه سون دي ريف. ودابا مورا ما نحددو شنو هو البروسيسوس، واش دي اس ولا تي اس، كندوزو لي تيست دو راسين يونيتير يعني دو لا ستاسيوناريتي. وغادي نبداو بديال لا دي اف اوغمونتيد ديكوفولر. يعني لا ديمارش اللي عطاو لينا هاد الجوج اللي هما ديكوفولر. كنبداو بالموديل 3، ديما كنبداو بالموديل 3. الموديل 3 فيه لا توندونس وفيه لا كونستانت، يعني كنبداو بالموديل 3 باش نشوفوا واش لا توندونس سينيفيكاتيف ولا ني با سينيفيكاتيف. في حالات ما اذا لقينا باللي راه لا توندونس ني با سينيفيكاتيف سيتادير بي ايغال 0، هنايا كنمشيو للموديل الثاني
نمشيو للموديل الثاني. ولكن اوكا لقينا باللي راه لا طوندونس سينيفيكاتيف، يعني لا ديمارش كتاغيط هنايا، ما كندوزوش لشي موديل اخر. دابا ساشون كو لقينا باللي راه مثلا لا طوندونس ني با سينيفيكاتيف، يعني كندوزو للموديل الثاني. الموديل الثاني فيه غير لا كونستانت، يعني كندوزو للموديل الثاني باش نشوفوا واش لا كونستانت سينيفيكاتيف ولا ني با سينيفيكاتيف. اوكا لقينا باللي سينيفيكاتيف، يعني لا ديمارش كتاغيط هنايا في الموديل الثاني. ولكن اوكا لقينا باللي راه لا كونستانت حتى هي ني با سينيفيكاتيف، كندوزو للموديل الثالث. الموديل الثالث ما فيهش ني طوندونس ني كونستانت، يعني ما فيهش لا طوندونس ولا لا كونستانت. دابا غادي ندوزو لي كا براتيك سور فيوز. عندنا 3 سيري x1 x2 x3. غادي نبداو ب x1. x1 اول حاجه قلنا كنشوفو هو كنشوفو الجراف. نديرو فيو، نديرو جراف، لين سيمبل بازيك تيب، تدير اوكي، تتشوف الجراف ديال x1. يعني هنايا سور لا بيريود ديال ليتود تيبان لينا بلي راه لا فاريابل ولا لا série x1 a été une augmentation, c'est-à-dire montrant une tendance, ce qui suggère peut-être que la moyenne de x1 est en train de changer, ce qui signifie donc بلي راه x1 n'est pas stationnaire. حيت هنايا pendant la période ديال ليتود ديالنا تيبان لينا بلي راه كاين واحد l'augmentation ديال x1. هادشي كيعني بلي راه لا موين ديال x1 كيتشونجا. puisque la moyenne ديال x1 كيتشونجا، يعني راه x1 ني با ستاسيونير. هادي هي لا ديمارش اللي نديرو على سواء x2 سواء x3 نفس البلان. المهم مورا ما نديرو الجراف كنمشيو ندوزو الكوريلوغرام. يعني مورا ما نشوفو الجراف ديال x1 كنمشيو ندوزو الكوريلوغرام. فيو كوريلوغرام ليفل، يعني لا سيري ديالنا سون اوكان شونجمون. اوكي، هنايا عندك لوتو كوريلاسيون، هي هنايا لاحظتي راه غادا وكتهبط، و لي فالور ديال لوتو كوريلاسيون هما هادو، وعندك بارسيال كوريليشن لي فالور ديالهم هما هادو، وعندك كو ستاتيستيك هادي ديال جاك بيغا، وعندك لا بروبابيليتي. حنا هنا لا ديسيزون ديالنا غادي نتبازاو على لا بروبابيليتي بور فير سامبل. يعني غادي نمشيو لاكس 1 نشوفو شنو هما لي تيست ديبوتيز ديال الكوريلوغرام. Le test d'hypothèse ديال الكوريلوغرام عندنا ان H0 ستاسيونير و H1 ني با ستاسيونير. يعني H0 ستاسيونير H1 ني با ستاسيونير. وحنا شفنا بلي راه لا probabilité est inférieure à 5%. Puisque la probabilité est inférieure à 5%, alors on rejette H0, on accepte H1. Alors notre série n'est pas stationnaire. يعني à partir من la probabilité في الكوريلوغرام لقينا بلي صغر من 5%. alors on rejette H0 اللي هي stationnaire et on accepte H1 اللي هي n'est pas stationnaire. فوالا هي inférieure à 5%. alors دابا غادي ندوزو للغاسين يونيتير. تيست ديال لا DF. حنا لا ديمارش ديالنا هو انه ديما كنبداو بترند اند انترسيبت، يعني لا طوندونس مع لا كونستانت. كنهبطو نشوف واش لا سيري ديالنا افيكتي باغ اون طوندونس ولا لا، سيتادير واش لا طوندونس سينيفيكاتيف ولا ني با سينيفيكاتيف. يعني كنمشيو لهنايا كنلقاو بلي تي ستاتيستيكس هي 2.04. sachant que عندنا لا بروبابيليتي هنا انفيريور à 5%، ولكن اون بو با ديسيدي ا بارتير د لا بروبابيليتي، حيت كاينين بارفوا كتلقى بلي راه لا بروبابيليتي هنايا انفيريور à 5%، ولكن او ميم طون تتلقى بلي راه لا طوندونس ني با سينيفيكاتيف. يعني غنبقاو حنا نخدموا لا بروبابيليتي غير هنايا باش نحددوا واش عندنا الغاسين يونيتير ولا ما عندناش. الوغ هنايا عندنا تي كالكولي ايكالا 2.04. غنمشيو نقارنوها بتي طابولي ديال اديف. عندنا هو هذا الموديل 3، عندنا 250 500. نشوفوا لو نومبر دوبسيرفاسيون اللي عندنا هي 220 هي. يعني عندنا 250 وعندنا 500. يعني حنايا غادي نمشيو ل 250 حيت هي اللي قريبه ل 220. يعني تيوري ولا تي طابولي هي 3.12، يعني 3.12 سوبيريور من 2.04. يعني لا سيري ديالنا ني با افيكتي باغ اون توندونس. يعني غادي نمشيو للموديل الثاني. فيو اليونيترو تيست، غادي نمشي للانترسيبت. هذا هو الموديل الثاني اللي فيه غير لا كونستانت. اوكي، كتهبط تشوف لا سيري ديالك واش افيكتي باغ اون كونستانت ولا ني با افيكتي باغ اون كونستانت. يعني عندك هنايا 3.68 كتمشي تقارنها مع التي طابولي ديال الموديل الثاني، حيت هذا الموديل الثالث نقارنوها مع الموديل الثاني ماشي 5%. كتلقى بلي راه عندك 2.84. يعني كتمشي تقارنها مع الموديل الثاني، حيت هذا الموديل الثالث. يعني كتلقى بلي التي طابولي ديالك هي 2.84. يعني راه 2.84 سوبيريور من
انفيريور من 3.68. يعني هنايا عندك لا كونستانت تي ستاتيستيكس ديال لا كونستانت 3.68. تمشي تقارنها مع تي كالكولي تي طابولي ديال لا دي اف، كتلقى بلي راه عندك 2.84. يعني راه 2.84 اي انفيريور من 3.68. يعني هنايا راه لا كونستانت اي سينيفيكاتيف، يعني راه لا سيري x1 اي افيكتي باغ اون كونستانت. يعني هنايا لقينا بلي تي كالكولي 3.68 supérieur من 2.84. alors on accepte H1, la constante est significative, donc notre série est affectée par une constante. d'abord نمشيو نشوفو واش عندنا الغاسين unitaire ولا عندنا l'absence ديال الغاسين unitaire. كنطلعو للفوق هنايا مورا ما لقينا بلي لا كونستانت اي سينيفيكاتيف. هنا يمكن لينا اما نديرو ديسيزيون ديالنا ابارتيغ من تي ستاتيستيك، يعني ابارتيغ من هادي نقارنوها بالليفل ديال 5%، ولا غير من لا probability. يعني on peut décider à partir de la probability. puisque la probability ديالنا est supérieure من 5%، يعني هنايا on accepte H0. شنو هي H0؟ la présence de racine unitaire. يعني notre série n'est pas stationnaire. puisqu'il y a la présence de racine unitaire، يعني راه la série ديالنا x1 n'est pas stationnaire. Voilà, on a un H0 n'est pas stationnaire ou H1 stationnaire. On constate que la probabilité est supérieure à 5%, alors on accepte H0, donc notre série n'est pas stationnaire. Ou bien la série diana X1 affectée par une constante. Il s'agit d'un modèle DS avec dérive. Avec dérive, on a la constante significative. D'abord, X2. بالنسبه ل x2 كنديرو نفس لا ديمارش، يعني فيو غراف لين سيمبل بازيك تيب. اوكي، هنايا بالنسبه لا سيغي x2 راه باينه بلي راه ني با ستاسيونير، حيت هنا مثلا اوكا خدينا بلي هذه مثلا هي لا دغوات، كنلقاو بلي كاينين دي فارياسيون هنايا، ولكن نو سون با اوتور دو لا موين. مثلا اوكا اختارينا بلي هذا هو لا موين. الشي كيعني بلي راه x2 ديالنا سيتادير لا سيري x2 ديالنا ني با ستاسيونير. غادي ندوزو للكوريلوغرام. الكوريلوغرام كتختار ليفل. اوكي، لوتوكورلاسيون هنا راه اون ديمينيسيون غادا كتهبط، ولكن حنا اون سانتيريس لا بروبابيليتي. يعني لا ديسيزيون ديالنا غادي نديرو ابارتيغ من لا بروبابيليتي. هنايا عندنا la probabilité est inférieure à 5%. عندنا la probabilité est inférieure à 5%. يعني puisque la probabilité est inférieure à 5%, alors on rejette H0 et on accepte H1. يعني H1 acceptنا H1. يعني notre série n'est pas stationnaire. d'abord لقينا بلي راه لا سيري ديالنا ني با ستاسيونير على حساب الكوريلوغرام. ندوزو نشوفو الغاسين unitaire. view unit root test. كنبداو ديما بالترند اند انترسبت، يعني لا توندونس مع لا كونستانت. اوكي، اول حاجه كنهبطو نشوفو بالنسبه لاكس دو واش لا توندونس سينيفيكاتيف ولا ني با سينيفيكاتيف. هنايا لقينا 1.71. نمشيو نقارنوها بالتي طابولي ديال لا دي اف. عندنا 3.12، يعني 3.12 كبر من 1.71. يعني راه لا سيري ديالنا ني با افيكتي باغ اون توندونس. يعني غادي ندوزو للموديل الثاني، يونيت روت تيست الانترسبت. اوكي، باش تشوف دابا واش لا سيري ديالك افيكتي باغ اون كونستانت ولا ني با افيكتي باغ اون كونستانت. عندنا هنايا 2.35 بالنسبه للتي ستاتيستيكس. نمشيو نقارنوها مع التي طابولي ديال لا دي اف. هنا غادي نمشيو للموديل الثاني، عندنا 2.84. يعني هنا 2.84 اي سوبيريور من 2.35. يعني راه لا سيري ديالك ني با افيكتي باغ اون كونستانت. يعني غادي ندوزو دابا للموديل الثالث اللي ما فيهاش ني كونستانت ني توندونس. يونيت روت ناون. اوكي، دابا هنايا تتشوف غير واش عندك البريزونس ديال الغاسين unitaire ولا عندك لابسونس ديال الغاسين unitaire. يعني يمكن لك تشوف غير من لا probability هنايا
تشبه لك لا بروبابيليتي عندك 0,58 يعني راه لا بروبابيليتي supérieure من 5%. alors هنايا on accepte H0 يعني la présence du racine unitaire, ce qui signifie que notre série n'est pas stationnaire. شوف ال PP هنايا يعني عندك هنايا on constate que la probabilité 5%, alors on accepte H0, donc notre série n'est pas stationnaire. وبما انه ما عندناش هنايا بما انه x2 ديالنا n'est pas affecté par une tendance ni par une constante, يعني il s'agit d'un modèle DS sans dérive. علاش sans dérive؟ حيت la constante n'est pas significative. دابا غادي ندوزو لا série 3. alors غادي ندوزو لاخر série لا série ديالنا. كنبداو حتى هي بالغراف ديال الغراف. كتشوف ليفوليسيون ديال لا سيري ديالك هنايا في الغراف. سي لا ميم شوز بحال الاولى. كدوز دابا الكوريلوغرام ليفل. اون سانتيريس عاوتاني لا بروبابيليتي. هنايا ابارتير من لا بروبابيليتي تيبان لينا بلي كاع لي probabilités sont inférieures à 5%, et puisque les probabilités sont inférieures à 5%, donc on accepte H0, on accepte H1 plutôt, on accepte H1 on accepte H1 يعني راه n'est pas stationnaire parce que les tests d'hypothèse ديال الكوريلوغرام عندنا H0 stationnaire و H1 n'est pas stationnaire. Puisque la probabilité est inférieure à 5%, alors on rejette H0, on accepte H1, alors notre série n'est pas stationnaire. دابا غادي ندوزو نديرو الغاسين unitaire. view اليونيترو تيست. ديما كنبداو هنايا في لا ديمارش ديال لا دي اف كنبداو بالموديل 3 باش نشوفوا واش نوتر سيري اي افيكتي باغ اون توندونس ولا لا. الا كانت افيكتي باغ اون توندونس يعني لا ديمارش كتاريتا او نيفو ديال الموديل 3. الا لقينا بلي راه توندونس ني با سينيفيكاتيف كندوزو للموديل الثاني اللي هو الانترسيبت. باش كندوزو للموديل الثاني الا لقينا بلي راه لا كونستانت سينيفيكاتيف يعني راه كنبقاو في الموديل الثاني، وكا لقينا بلي راه لا كونستانت ني با سينيفيكاتيف كندوزو للموديل الثالث. دابا غادي نبداو بالموديل الاول بلوطو. الموديل الاول دابا غادي نبداو بالموديل الثالث ترند اند انترسيبت. اوكي كنمشيو لتحت باش نشوفوا واش نوتر سيري افيكتي باغ اون توندونس ولا لا. كنلقاو بلي راه تي ستاتيستيكس هنايا 15.03. كنمشيو نقارنوها مع التيطابيلي ديال لا دي اف. كنمشيو هنا للموديل 3 كنلقاو بلي راه التيطابيلي ديال لو موديل 3 يقال 3.12 و 3.12 اي انفيريور من 15 انفيريور من 15.03. الوغ هنايا عندنا تي كالكولي يقال 15.03 supérieur من التيطابيلي اللي هي 3.12. الوغ اون اكسبت H1 لا توندونس اي سينيفيكاتيف. هنايا بما انه لا توندونس سينيفيكاتيف يعني نوتر سيري اي افيكتي باغ اون توندونس. دابا غادي بما انه لقينا لا توندونس سينيفيكاتيف غادي نمشيو نشوفوا واش عندنا راسين يونيتير ولا ما عندناش، واش عندنا لا بريزونس ولا لابسونس. كما كانت الفوق هنايا غير ابارتير من لا بروبابيليتي تتبان لينا لا بروبابيليتي بلي راه انفيريور à 5%. et puisque la probabilité est inférieure à 5%, donc tout simplement هنايا on accepte H1. شنو هي H1 هو stationnaire يعني on constate que la probabilité هنايا est inférieure à 5%, alors on accepte H1, donc notre série est stationnaire. يعني هنايا il s'agit d'un modèle TS. علاش un modèle TS؟ حيت عندنا لا tendance significative و عندنا l'absence du racine unitaire. alors بالنسبة لا série X1 و X2 اللي لقيناهم ne sont pas stationnaires، يعني لا ديمارش اللي غنديرو من بعد هو انه غنمشيو نرجعوهم ستاسيونير باش اننا نقدروا نديرو عليهم دي بريفيزيون. يعني الفو هنايا شنو غنديرو بالنسبه ل X1 و X2 il faut différencier comment c'est la procédure sur la série. يعني نحاولوا نرجعوها ستاسيونير باش اننا نديرو عليهم دي بريفيزيون. بينما بالنسبه ل X3 بما انه الموديل تي اس ستاسيونير يعني راه يمكن لينا نخدموا عليه ديريكتومون ونديرو دي بريفيزيون. وبالنسبه ل comment différencier les séries pour les rendre stationnaires داكشي اللي غادي نشوفو في الفيديو الجاي ان شاء الله. ا بيانتو.